يستطيعون ضربا في الأرض يحسبهم الجاهل أغنياء من التعفف تعرفهم بسيماهم لا يسألون الناس إلحافا. ما شاء الله يا سيدنا، الله يسلمك. ما شاء الله يا سيدنا. للفقراء الذين أحصروا في سبيل الله لا يستطيعون ضربا في الأرض يحسبهم الجاهل أغنياء من التعفف تعرفهم بسيماهم لا يسألون الناس إلحافا. الله يفتح عليك. للفقراء الذين أحصروا في سبيل الله لا يستطيعون ضربا في الأرض يحسبهم الجاهل أغنياء من التعفف تعرفهم بسيماهم لا يسألون الناس إلحافا. ما شاء الله يا سيدنا، الله يسلمك. ما شاء الله يا سيدنا، ما شاء الله، ما شاء الله عليك يا سيدنا.